السلام عليكم شباب، رجعنا وياكم بفيديو جديد. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد. شباب راح نبديها وياكم من هذا البرج. طير لكم اياهن بالبداية حتى نسولف. شباب طبعا هي بعدها بالعواشر، بعدها ما بس العواشر. هاي الطيور واو، هاي طيورنا. نقول يا الله هذا العرفة اللي جبته قصيته وخليته وياهم حتى خرجوا وياهم. نقول يا الله ونطير لكم اياهن. يلا هاي طبق صغير والفحل. عندنا هنا هاي مبيضة. هاي شباب هاي مبيضة. عندي هنا هم مبيضة. هاي ما اطلعها لان ذابين كريتين ثلاثة فما تطير. نجيب السعلوة ونطيرهن. هاي السعلوة يلا نعلقها مكانها. شباب عندنا هذا الأرفلي، عندنا ذني هم هسه اطلع لكم اياهن ان شاء الله. هم عندي انتظر ذني قصيتهن تدرون انتو. عندي انتظرهن يبيضن وجريتهن انا طبعا يبيضن يلبنن. هذيك تريد تطلع ذيك. هذا ما ردلح عليها. هذيك علت. لأن طيور قاعدات على الحلة ودا تبيض وبالعواشر فمو مال الطير. لأني بيهم باش كم واحد كاملات بعد كامل كان يريد يطير. لا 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 ما شاء الله. شي هاي ينزلن ما يريدن يطلعن طايرات خطيئة. اليوم الجو حار. اليوم الجو حار شباب. درجة الحرارة اعتقد 40. عندنا هذا المكان اريد انظفه همينه. عندنا بها الخانات وسخ والسطح كله وسخ يراد له تنظيف. وين هذيك؟ هاي بالافلاك صارت. بالافلاك شباب صارت هاي.
تعال نجلي عيني تعال. بعد مو هسه وقت الدق مال الجن. لا اخذكم جولة على الخانات. هذا الزاجي نفتح له الباب. هذا الاشعل الاسود الفرخ ابن هذني، ابن هذني شباب. أمي جواهن واحد من البن، ثاني عصب البيضة ما طلع. عندنا هاي بيضة بيضة وحدة. عندي ذني الداية زرقت جواهن بيض. ذني من الجلدات فرخ مالاتي، ذني خوات ضربهن المرض وما تخرجن، خليتهن هنا ذبيتهن داي. ما ادري ذني العاليات نزلن طبقن وياهن، ما هن طبقن وياهن. اي طبقن هاي لين وياهن هاي الشعلب احمر كانت. دومك اول وحدة تحطين، دومك اول وحدة تحطين. واحدة عندي نزلت هنا اعتقد بيها بيض ثقيلة حيل. وينها؟ طيب يعني فحل هذا والله، هذا فحل. خلنا نعطيهن اكل، نعطيهن اكل وننزلهن. وين هاي مال الاكل؟ دائما اضيعها ياتي ياتي. هذا الاكل. والله كان شوي ما داعشين الطيور شباب بالليل. اعطيهن شوية اكل. خلنا نفتح الباب هذيك. ذاك فحل ما ادري طيرة والله ما ادري. داعط بعد محير اعتقد فحل. طيب لا هذا الزاز يباع شو. شباب بخصوص الاشتراك، المشاهدات تصير حلوة ما شاء الله قوية، بس اشتراك فيديو من تشوف الفيديو اعطينا اشتراك حتى يوصلك كل شي جديد، وفعل زر الجرس. واني كلش اشكركم، ما تقصرون انتم.
هاي الطيور دا تاكل. اليوم حبيت اطول لكم الفيديو حتى تونسون شوية وتعرفون كل الاخبار. بعد عندنا ذنبي وخالد. شباب هاي طيارة. تعال طلع تعال. هاي طيارة بس القي لها فحل، خليها تزوج وارجعها هنا، اطبقها بخانة اخليها تزوج. عيني وارجعها اطبقها ويا حتى نخرجها. هي مخلفة بعدها يمكن بال7 ريال هيجي. نفتح لين الباب حتى يطفون واطلع لكم ذني. يلا عين تعالوا. هذا الزاجل قاعد هو يخرج بروحه. تحياتنا لكل جناية الزاجل. شباب هو يخرج بروحه. هذا طبوهن. يلا تعالوا نطبه. برجيكم اياهن واطلع لكم ذني المقاصيص. صدق شباب البارحة المغرب كما شتار خبط وياهن. اجا المغربية حيل همي انا طلعتهن دافرهن شوية وخبط وياهن. هسه اشوف لكم اياه. هذا اشوف لكم اياه الصيد مال البارحة. هذا التار اي تار هو. انا ما اعرف بالتور ما جانيها قبل الصراحة. هاي الشعلب احمر مالتنا شوية تعبانة. بدي اعطيها علاج شوية احسن. باعوا شباب هذا الصيد مخلف بعد بهم بال10 ريال. خبط وياهن المغربية على عطشكم اشتي. هلا اطلع لكم زين. لاني بعد ولا واحد بيهن مبين. هاي شباب اللي ما يعرف ذني جبتهن بال9 رياش تقريبا 8 رياش وقصيتهن. لأن طيور قوية قصيتها خليها تبيض بين ما تنسل صعدها دشا حتى تطير على كيفها يمدى المكانة حتى ما نروح منهن. حرامات خوش طيور. جبتهن من ولد صاحبي ابو غريب. شباب هسه عندنا احنا العدد الكلي مالتهن. هذني وهذني 120 تقريبا 120 عندي وياهن كم طيرة مال الصيد. هذا مال الصيد هذاني كامشة خليته وياهن. هذني شباب ما طيرهن انا بعد. هذا الحال هذني صايدهن ما طيرهن بقيتهن مقصوصات. اللي هو هذا وياهن اكو 5 طواير اللي هن ذني باحن البتر ذني مقصقصات.
ما جريتهن، عفتهن مقصوصات. اكو مشبيهن الفحل، لان الفحل اكثر من الطواير. وذنيك الجلدات مالتنا هسه طيرتهن جلدات فرخ ذنيك. ان هذا هسه هم من اللبنه هم يعتبر جلد فرخ ان شاء الله، لان انا جبتهن صغار بالسبعة رياش وثمانية رياش. زين عيني. لهنا ننهي الفيديو حتى ما يصير طويل، ولا تنسون الاشتراك بالقناة شباب. خلونا نوصل 500 بزودكم، 500 مشترك، حتى نزيد هالقناة بالمشتركين وبالاعجابات. تحياتي لكم شباب ومع السلامة.